في يوم 27 أكتوبر سنة 1962 المعروف بيوم السبت الأسود، والسبب كان يوم وصول العالم لحرب عالمية ثالثة، والأطراف أمريكا والاتحاد السوفيتي. في ذلك اليوم كان بينهم وبين الحرب حرفيا رجل واحد، ضابط سوفيتي. كان هذا الضابط في غواصة سوفيتية تحمل توربيدا نوويا بقوة مدمرة تساوي قنبلة هيروشيما، وكابتن الغواصة كان مصمم على إطلاق ذلك التوربيد النووي على أمريكا. الشيء المؤكد هو أن حربا نووية ستبدأ بين الجانبين، ولم يكن هناك ما يمنع القبطان لولا قدر ربك أن الضابط فيسيلي إركيبوف كان على متن هذه الغواصة بمحض الصدفة. كيف بالضبط أنقذ هذا الضابط الموقف؟ كيف وصل الوضع إلى حد أن قبطان الغواصة السوفيتية كان على استعداد لإطلاق توربيد نووي على أمريكا؟ سنتحدث في هذا الفيديو عن أزمة الصواريخ الكوبية، والتي تعتبر أزمة حلت بهذا الكوكب منذ نهاية الحرب العالمية الثانية. لم يكن وضع الغواصة سوى واحد من المواقف العديدة التي حدثت خلال هذه الأزمة. كانت الحرب الباردة فترة توتر وسباق للتقدم بين أمريكا والاتحاد السوفيتي بدأت في عام 1947 تقريبا، نهاية الحرب العالمية الثانية، واستمرت حتى انهيار الاتحاد السوفيتي عام 1991. وطوال هذه السنوات كان هناك عداء كبير بين أمريكا والاتحاد السوفيتي، وكان كل منهما يحاول التفوق على الآخر، خاصة في الجانب العسكري. إحدى الخطوات المهمة التي اتخذتها أمريكا هي إنشاء منظمة حلف شمال الأطلسي أو الناتو، وكانت تركيا من أوائل الدول التي انضمت إلى الناتو، وأصبحت تركيا أقرب حليف لأمريكا من حدود الاتحاد السوفيتي على أعتابها. وفي عام 1959 نقلت أمريكا مجموعة من الصواريخ النووية إلى تركيا. بالطبع لا تزال الصواريخ تحت سيطرة الأمريكيين وليس تحت سيطرة الأتراك. يمكن لأمريكا أن تقصف موسكو أو أي مدينة حيوية في الاتحاد السوفيتي بأسلحة نووية في مدة تقل عن ربع ساعة. لقد وضعوا صواريخهم حرفيا في أقرب مكان ممكن، وبطبيعة الحال كان تبرير أمريكا لهذه الحركة هو التحرك الدفاعي لحماية حلفائها الأوروبيين. وطبعا استنكره الاتحاد السوفيتي واعتبروه تصعيدا، وكانوا يفسحون لهم طريقة للرد. وهنا تدخل كوبا على الخط. كوبا دولة في أمريكا الجنوبية وواحدة من أقرب الدول إلى أمريكا. في ذلك الوقت كانت كوبا تشهد ثورة عسكرية، ثورة مستمرة منذ 6 سنوات. هذه الثورة قادها رجل اسمه فيدل كاسترو، أحد رموزها العظيمة نسبة إلى مالكها تشي جيفارا. وكانت هذه المجموعة ذات فكر شيوعي ماركسي، وبطبيعة الحال أدى ذلك إلى نمو الفكر السوفيتي في العالم. كانت علاقة الاتحاد السوفيتي بالثوار الكوبيين أشبه بالزبدة على العسل، وكان الاتحاد السوفيتي أحد أكبر الداعمين لهم. أخيراً بعد 6 سنوات من هذه الثورة في العام 1959 عاماً، نفس الصواريخ النووية الأمريكية في تركيا أطاحت الثورة الكوبية بالنظام في كوبا. وفيدل كاسترو زعيم الثورة وحليف الاتحاد السوفيتي أصبح رئيساً لكوبا، واحدة من أقرب دول أمريكا. أصبح الاتحاد السوفيتي حليفاً على باب الأمريكيين، لأن تركيا حليفاً لأمريكا. بالطبع كانت أمريكا معادية تماماً لكوبا وزعيمها الحالي فيدل كاسترو، لأنه قبل الثورة الكوبية هذه هي أمريكا وكوبا. اعتاد الكثير من الأمريكيين الأغنياء الذهاب في الصيف إلى كوبا. كان الاقتصاد الكوبي مرتبطاً ارتباطاً وثيقاً بأمريكا. كل هذا تغير بعد الثورة الكوبية وبعد تولي كاستر السلطة، وقطع العلاقات مع أمريكا، وأصبحت كل البنوك والمصانع والمؤسسات التي تحت إدارة الأمريكان لقد أخذها وحولها إلى مؤسسات وطنية. والأسوأ من ذلك كله بالنسبة للأمريكيين بالطبع هو أنهم تحالفوا مع الاتحاد السوفيتي، العدو الأول لأمريكا. فأمريكا وقيادتها كانوا يريدون يطيحون بكاسترو باي طريقة، وحاولوا تنفيذ عدة عمليات لاغتياله، لكن كلها فشلة. وفي عام 1961 قاموا بتنسيق وتمويل هجوم كبير على كوبا. هذا الهجوم لم تنفذه القوات الأمريكية، لا،
لقد نفذها جنود وضباط كوبيون معادون لكاسترو وجماعته. تم طرد هؤلاء الجنود من كوبا بعد انتصار الثورة، وهذا يعني أن أمريكا قبلت هؤلاء الجنود المنفيين ودعمتهم ماليا وتكتيكيا، بل ودربتهم وسلحتهم لمهاجمة كاسترو وجماعته. لكن الهجوم فشل، وتم قتل وأسر معظم المهاجمين للإطاحة بكاسترو ونظامه. وبطبيعة الحال سمحت هذه المحاولات لكاسترو بالتواصل والتقرب من الاتحاد السوفيتي، وعلاقته بالزعيم السوفيتي آنذاك نيكيتا خروتشوف أصبحت قوية جدا، حتى أن نيكيتا خروتشوف ذكر ذات مرة أنه يعتبر كاسترو ابنه. بدأ الاتحاد السوفيتي بتزويد كوبا بكل ما تحتاجه من الإمدادات والأسلحة، وخرجت السفن السوفيتية إلى كوبا دون توقف، وأقيمت القواعد العسكرية السوفيتية على الأراضي الكوبية، وكانت هذه القواعد مليئة بالجنود والضباط والفنيين السوفيت. وهذا بالطبع جعل الأمريكان متوترين وزاد قلقهم. كان كاسترو خائفا من القيادة الأمريكية أثناء استعدادها لغزو كوبا، ومن ثم تم التوصل إلى اتفاق سري بين القيادة السوفيتية والقيادة الكوبية لنقل عدة صواريخ نووية إلى كوبا. وهذا يعني أن السوفييت سيردون على الحركة الأمريكية والصواريخ التركية، وسوف تظل لديهم صواريخ نووية على أبواب أمريكا. وبالطبع فإن عملية نقل الصواريخ هذه يجب أن تتم بشكل سري حتى لا يكتشفها الأمريكان وطائرات التجسس. فتخيل أنهم نقلوها على سفن الشحن وليس على السفن العسكرية. وحتى هؤلاء الجنود عندما انطلقوا في هذه المهمة من روسيا أو الاتحاد السوفيتي لم يعرفوا أنهم ذاهبون إلى كوبا، وكانت المهمة سرية إلى هذه الدرجة. وشيئا فشيئا قامت القوات السوفيتية سفينة تلو الأخرى بنقل العشرات من الصواريخ النووية قصيرة ومتوسطة المدى إلى كوبا، كل صاروخ لديه القدرة التدميرية لقنابل هيروشيما وناجازاكي. لكن ضع في اعتبارك أن هذه الصواريخ لم تكن جاهزة للإطلاق بعد. كان على الفنيين السوفيت تجميع أجزائها وإعداد منصاتها وقاذفاتها، وقد يستغرق ذلك عدة أسابيع. مر الوقت ولم يكن لدى الأمريكيين أي علم بهذه الصواريخ، لكن بالطبع كانت لديهم طائرات تجسس تحلق دائما فوق كوبا وتقوم بالتصوير. وبطبيعة الحال لم تكن قدرات التجسس والتصوير في ذلك الوقت متقدمة كما هي اليوم، فكل الذي تمكنوا من التقاطه من ارتفاعات عالية هو مجموعة من الصور. رغم أن الصور لم تكن واضحة تماما، لكن بفضل خبراتهم العسكرية يمكنهم تحليلها واكتشاف أن تلك الموجودة في الصور هي صواريخ نووية في كوبا. أمريكا في غضون 13 دقيقة بعد هذا الاكتشاف بدت أجراس الخطر على القيادة الأمريكية. وفي ذلك الوقت كان الرئيس الأمريكي جون إف كينيدي أحد أشهر الرؤساء الأمريكيين. في المرة الأولى التي سمع فيها الخبر أمر بعقد اجتماع على أعلى مستوى، اجتماع يحضر فيه أقرب مستشاريه جنرالات الجيش وقادة الأجهزة الأمنية سيتم تسمية هذه المجموعة باسم إكس كوم. كان هذا أول اجتماع لمجموعة إكس كوم خلال هذه الأزمة، وكانوا يناقشون فيما بينهم سبل الرد المناسبة على هذا التصعيد الجديد. وبالطبع كانوا يعلمون أن الصواريخ ليست جاهزة للإطلاق وما زالت تحت التجهيز. كان الخيار الأول الذي ناقشوه هو القصف الجوي وتدمير مواقع الصواريخ قبل تجهيزها. وبالإضافة إلى القصف تغزو القوات الأمريكية كوبا، ويدخلون بجيشهم ودباباتهم وطائراتهم وكل شيء آخر في غزو كامل للتأكد من تدمير جميع الصواريخ، وفي دفعة واحدة يدمرون نظام كاسترو وينهون حكمه وسيطرته على كوبا. وبطبيعة الحال فإن هذا الخيار سيكون بمثابة تصعيد خطير. الحرب على كوبا يمكن أن تدفع الاتحاد السوفيتي إلى الرد بعنف، خاصة وأن هناك جنود والقوات السوفيتية متواجدة في كوبا، ولم يتم تشجيع الرئيس الأمريكي كينيدي على اتخاذ هذا الاختيار، لكن جنرالات الجيش كانوا يحاولون الضغط عليه ليأخذه. فإذا لم ندمر هذه الصواريخ الآن وقبل أن تصبح جاهزة سيكون لدى السوفييت القدرة على قتل 80 مليون مواطن أمريكي بضربة واحدة دون أن نتمكن من اعتراض الصواريخ أو القيام بأي شيء. سيكون لديهم القدرة على توجيه الضربة الأولى
لكن لم يكن كينيدي مستعدا لخوض هذه المخاطرة الهائلة إذا قام بغزو كوبا. قد يعلن الاتحاد السوفيتي الحرب، وقد نصحنا بعض مستشاريه باتخاذ خيار القصف الجوي على مواقع الصواريخ وتدميرها دون غزو كوبا. والمشكلة من المرجح أن يرد الاتحاد السوفيتي بتدمير الصواريخ الأمريكية في تركيا، وهذا يمكن أن يتصاعد إلى حرب. كان الكندي مترددا ولم يكن يعرف ما هو الخيار الأفضل، ولم يكن يريد اتخاذ الخيار الذي من شأنه أن يستفز الاتحاد السوفيتي إلى درجة الذهاب إلى الحرب. وفي الوقت نفسه كان عليه أن يفعل شيئا للتعامل مع التهديد الجديد الذي حدث على عتبة منزله بعد مناقشات واجتماعات استمرت لعدة أيام مع إكس كوم. أخيرا كان الرئيس كنديا، وكان القرار هو إنشاء منطقة عزل بحرية حول كوبا. البحرية الأمريكية ستعترض أي سفينة أو مركبة تقترب من كوبا وسيبحث فيها. ومن أين أتت؟ يعني نكاد نسميه حصارا كاملا على كوبا من كل الجهات، بحيث لن يصلهم أي سلاح أو صواريخ إضافية، لكنهم سيسمحون للسفن التي تحمل مؤنا أو مواد غذائية أو أساسية أن تعبر بعد تفتيشها. وفي الوقت نفسه سيهددون بغزو كوبا أو القصف الجوي لمواقع الصواريخ إذا لم يقرر الاتحاد السوفيتي سحبها بمحض إرادته. الصواريخ النووية السوفيتية في كوبا كانت على وشك أن تجهز للإطلاق، فكاسترو ذهب وكتب برقية عاجلة لزعيم الاتحاد السوفيتي أن الأمريكان راح يغزون كوبا، وطلب منه أن يقوم بضربة استباقية ويطلق الصواريخ النووية على أمريكا. نعم، كاسترو كان مستعد يبدأ حرب نووية، ولم يستوعب أن الحرب سوف تدمر العالم. لحسن الحظ إن خروجوف، مع أنه كان معروف من دفاعيته وشخصيته الوطنية الفخورة القوية، لكنه كان يتمتع بالعقل، ومثل كينيدي لم يكن يريد أن تصبح الحرب النووية نهاية العالم خلال فترة حكمه. في الواقع لقد شعر برايت بالارتياح عندما علم أن أمريكا لن تغزو كوبا أو تدمر الصواريخ، لأن هذا سيكون تصعيدا وسيكون مضطرا للرد على التصعيد. الشيء الذي يفعله الأمريكيون هو حصار كوبا وعزلها، ولا يزال يعتبر تصعيدا، ولكن ليس بمستوى الغزو. ولا يزال هناك مجال للدبلوماسية ومحاولات التوصل إلى تسوية. فخرج ورأى أنه في ذلك الوقت كان عليه أن يفكر في كيفية الرد. كما ترون، كان هناك موقف مشابه لموقف الكندي الذي يريد أن يتخذ خيارا لا يتخذه، ولكن في الوقت نفسه لديه رد فعل قوي. وفي الوقت نفسه داخل أمريكا يشعر الناس بالذعر. كانوا خائفين من أن الحرب قد تبدأ في أي لحظة، خاصة بعد أن رفع الرئيس كينيدي حالة التأهب النووي إلى المستوى الثاني. يتكون مقياس الاستعداد النووي في أمريكا من 5 مستويات، وفي الدرجة الثانية كانت درجة غير مسبوقة. حرفيا درجة واحدة من الحماية تعني أنها تؤدي إلى حرب نووية شاملة. الشعب مجنون ومصاب وما لا. انهارت أسواق الأسهم، ذهب الناس بأعداد كبيرة إلى الأسواق ومحلات السوبر ماركت يشترون المؤن والطعام لأنهم على وشك المجاعة أو انهيار العالم. لقد قاموا بتطهير الرفوف حرفيا، وقام الكثير منهم ببناء ملاجئ في منازلهم أو حفروا أقبية تحت الأرض للاختباء فيه. فرضت القوات البحرية الأمريكية حصارا بحريا على كوبا، ويمتد حزام الحصار على طول المياه الدولية حول كوبا. وانتشرت السفن والطائرات الأمريكية في المنطقة، وكانت تغطي كل بقعة، وكان من المستحيل أن تعبر سفينة دون رؤيتها. في البداية كان الموقف السوفيتي الرسمي من الحصار هو التحدي، ووصفوا الحصار الأمريكي بالقرصنة والاعتداء على حرية التنقل في المياه الدولية، وكانت نيتهم تحدي الحصار. وفي 24 من أكتوبر اقتربت 1962 سفينة سوفيتية من خط الحصار. كانت هذه السفن موجودة منذ أسابيع منذ مغادرتها الاتحاد السوفيتي، يعني حتى قبل أن يكتشف الأمريكان أن هناك صواريخا في كوبا، وقبل أن يرفعوا هذا الحصار. وكانت بعض هذه السفن تحمل أسلحة صاروخية إضافية متجهة إلى كوبا، وكانت حالة التأهب لدى الجانبين في أعلى مستوياتها. أكد الرئيس كينيدي للبحرية الأمريكية والبحرية أنهم لن يضروا السفن أو أطقمها، لأن هذا قد يؤدي إلى الحرب، ومهمة الأسطول هي اعتراض السفن وتفتيشها، وإذا كانت تحمل على متنها أسلحة يتم إعادتها. استمر أحد الكنديين في شرح هذا الأمر والتأكيد عليه لجميع الأميرالات والقادة البحريين، وكان يخشى أن يؤدي تصرف فردي من نقيب أو قائد
أو حتى ضابط إلى تصعيد ومشكلة كبيرة، ومن ثم الدخول في حرب مع السوفييت. كان الجميع متوترين. أصبح الوضع أكثر توترا مع اقتراب السفن السوفيتية من خط الحصار، وكان الأسطول الأمريكي يراقبها وينتظر وصولها إلى الخط من أجل اعتراضها. لكن فجأة وعلى بعد بضعة كيلومترات من خط الحصار توقفت السفن السوفيتية عكس معظمهم الاتجاه، ويبدو أن ذلك بسبب الأخبار التي وصلت إلى كينيدي على الفور عبر الهاتف. في المرة الأولى التي سمع فيها ذلك زفر نفسا عميقا من الارتياح وظل ساكنا من التوتر، لكن كان من الواضح أن السوفييت وخروتشوف قررا عدم تصعيد الموقف. واستمر الحصار عدة أيام بعد ذلك، وكانت بعض السفن تمر عبرها بعد تفتيشها من قبل البحرية الأمريكية للتأكد من عدم حملها أي أسلحة على متنها. بالطبع على الرغم من نجاح الحصار في أداء مهمته، وهي منع وصول أي أسلحة أو صواريخ إضافية إلى كوبا، لكن المشكلة الأكبر كانت أمام القيادة الأمريكية حينها، وهي الصواريخ التي كانت في كوبا ولا تزال جاهزة للإطلاق. كينيدي أمر جنرالات الجيش بإعداد القوات الأمريكية لغزو كوبا، ولم يكن في نيته الغزو، ولكن كان عليه أن يمنع الغزو في حال وصل الوضع إلى مرحلة أسوأ. وبطبيعة الحال ظل الجنرالات يشجعونه على الغزو ويخبرونه أن هذا ليس الخيار الصحيح، يجب عليهم تدمير الصواريخ قبل أن تكون جاهزة. لكن كينيدي تمسك بموقفه، كان يعلم أنهم إذا غزوا كوبا فإن ذلك سيؤدي بالتأكيد إلى اندلاع حرب عالمية نووية سوف يشعلها السوفييت، ويبدو أن الجنرالات لم يروا ذلك، لكنهم أرادوا الغزو. وعلى أي حال كان على الجيش أن يكون مستعدا لأسوأ المواقف، وكان كل جانب يستعد للحرب، الأمريكيون والسوفييت وحتى الكوبيون، وكان كل جانب يجهز قواته وطائراته وأسلحته النووية. كانت حاملات القنابل النووية الأمريكية تحلق حرفيا حول الاتحاد السوفيتي، وهم جاهزون لاختراق أجوائهم وإسقاط قنابل نووية على أهم مدنهم خلال أقل من ربع ساعة. وبخلاف الأسلحة النووية، بدأت القوات الأمريكية استعداداتها خاصة في ولايات فلوريدا، وهي الأقرب الدولة إلى كوبا. لقد كانوا يعدون أنفسهم كما لو أنهم سيغزوها أخيرا، وكان من المفترض أن يبدأ الغزو بقصف جوي للطائرات وإنزال الجنود معه بالمظلة، الإنزال البحري لقوات المشاة والمدرعات. لقد أعدوا كل شيء حرفيا كما لو كانوا على وشك الغزو. لا يزال الجنرالات وخطباء أكسكوم يحاولون إقناع كينيدي بأن غزو الصواريخ وتدميرها هو الخطوة الصحيحة، لكن كينيدي ظل متمسكا بموقفه حتى اللحظة الأخيرة، محاولا إيجاد حل دبلوماسي قبل اللجوء إلى الحل العسكري. وعلى الجانب الآخر في كوبا كان كاسترو يجلس ويحاول إقناع نفسه بأنه يشن ضربة نووية استباقية على أمريكا. كان الأمر كما لو أن أمريكا ستغزوهم، الهجوم هو أفضل وسيلة للدفاع. كان يكتب برقيات إلى خروتشيف ويحاول إقناعه بضرب أمريكا بسلاح نووي، يريد منه أن يطلق الضربة الأولى، لكن كما قلنا كان موقفه مثل موقف الكندي، لم يكن يريد التصعيد ولم يكن يريد حربا نووية، وكان يحاول إنشاء قناة اتصال دبلوماسية مع القيادة الأمريكية. لكن انظر، كان لا يزال تحت ضغط من القادة والجنرالات السوفييت، لقد كانوا على نفس المنوال، وكان لديهم ميل مماثل لميل الجنرالات الأمريكيين. سوف يزداد الأمر سوءا في 27 من أكتوبر عام 1962. يعرف هذا التاريخ بالسبت الأسود. سيكون هناك أكثر من موقف وأكثر من حادثة كان من الممكن أن تقود العالم نحو حرب نووية. كانت بداية ذلك اليوم واعدة، تم إرسال مقترح السلام إلى القيادة الأمريكية. كان الاقتراح هو أن يسحب الاتحاد السوفيتي صواريخه وجنوده المصابين في حال سحبت أمريكا صواريخها من تركيا وأوقفت حصارها لكوبا، وتعهدت أيضا بعدم غزو كوبا. عندما رأى كينيدي الاقتراح شعر أنه عادل. هناك تنازلات ومساومات من الطرفين بشكل متوازن، لكن مجلس أكسكوم له مساعديه وجنرالاته كانوا ضد هذا الاقتراح لأنهم رأوا فيه إضعافا لموقفهم، كما أن سحب صواريخهم من تركيا من شأنه أن يقوض مكانتهم لدى حلفائهم الأوروبيين والقيادة التركية التي تعتمد عليها كرادع للاتحاد السوفيتي في المنطقة. ومن حيث المبدأ فإنهم لن يقبلوها بشكلها الحالي ويجب تعديله. لكن قبل أن تتاح للإدارة الأمريكية فرصة الرد السبت،
أصبحت الأسود أسوأ. كانت هناك طائرة تجسس أمريكية تحلق فوق كوبا، وبالطبع كان كاسترو قد حذر الجنود الكوبيين من أن أمريكا ستغزوهم في أي لحظة. عندما رأوا طائرة القاعدة تحلق عرفوا أنها طائرة تجسس وأنها تابعة للقاعدة تستكشف مواقعهم، على الأرجح استعدادا لضربة جوية. كان من المستحيل بالنسبة لهم أن يتركوه ينفذ. أطلقوا عليها أكثر من صاروخ لكنهم لم يسقطوها، لكن الطيار الأمريكي نجا. طبعا كان إسقاط طائرة أمريكية وقتل طيارها بمثابة تصعيد وتطلب ردا، لذا تهانينا للجنرالات الذين حصلوا على بطاقة ضغط على كندي. شعر كينيدي خالص أنه محاصر في الزاوية ومجلس أليكس. كانوا جالسين يطلبون منه بث فنجانه في صباح يوم الاثنين على أبعد تقدير. في ظل هذه الظروف جلس الرئيس جون فير كينيدي مع شقيقه بوبي كينيدي الذي كان المدعي العام للولاية، وبدأوا في مناقشة إمكانية تعديل السلام الذي قدمه في هذه الأثناء والأحداث المتوترة. حدثت الغواصة التي تحدثنا عنها في بداية الفيديو لفهم ما حدث للغواصة. يقول الاتحاد السوفيتي 4 غواصات عملاقة نحو كوبا. تم تكليف الغواصات بدعم القوات السوفيتية والكوبية التي كانت هناك. كانت كل من هذه الغواصات ال4 تحمل طوربيدا نوويا، كل طوربيد مدعوم بقوة قنبلة هيروشيما. ظروف تحرك هذه الغواصات على عمق كبير تحت البحر، اكتشافه صعب للغاية وهو خاضع للغاية. هذا يعني أنه من الصعب الوصول إلى موجات فوق الصوتية في السفن، وهي عميقة جدا. لكن هذه الغواصات كانت تعمل بمحركات تعمل بالديزل، ولشحن البطاريات كانوا بحاجة إلى الطفو على سطح البحر. كانت إحدى الغواصات ال4 عبارة عن غواصة تسمى 59، كانت قريبة من خط الحصار البحري الأمريكي. كان معدل الشحن في هذه الغواصة ضئيلا ووصل إلى 20%. أثناء رحلتهم هذه الوحدة من الطائرات الأمريكية رأيتهم ورأيتهم. بدا أن مجموعة من السفن الحربية الأمريكية تتجه نحوهم. المرة الأولى التي عرفوا فيها طاقم الغواصة قرروا القيام بشيء يسمى الغوص العميق، وهي عملية غوص سريعة جدا إلى الأعماق، لأنهم هربوا من الغواصة إلى طبقة عميقة من البحر. إن المشكلة هي أن السفن الأمريكية قد اصطادتهم. راقبت السفن والطائرات الأمريكية تتبوعا بتتبع خطوة بخطوة. لا يزال هناك شيء يجب أن نذكره، وهو أن ظروف الطاقم على متن الغواصة كانت سيئة للغاية في درجات حرارة الغواصة، تتراوح من 45 إلى 65 درجة اعتمادا على العمق الذي توجد فيه. في أعماق البحر كانت الحرارة عند أعلى مستوى لها. كانوا يعانون بالفعل من درجات حرارة عالية خلال الأسابيع الماضية طول الرحلة من روسيا إلى كوبا. كانوا يأملون في أن يكونوا قليلا عندما وصلوا إلى كوبا وأن يتمكنوا من الخروج ورائحته، لكن تم الكشف الآن عن الحصار الأمريكي، واضطروا إلى النزول إلى الأعماق لمحاولة الهروب من البحرية الأمريكية. حد لا يطاق. تخيل أنك تجلس داخل قطعة من الحديد بدرجة حرارة 65 درجة. جهنم والله جهنم. كانت تستخدم أجهزة السونار على الغواصة، الأجهزة التي تتبع الغواصة، في نفس الوقت تؤذي الطاقم بأصوات مزعجة للغاية. أصوات مثل الطرق هزت الغواصة بأكملها وأصمت آذانهم. لم تكن سفينة واحدة هي التي أطلقت هذه الموجات، كانت 5 سفن حربية أساسية تضربها بالسونار. كان هذا تكتيكا لممارسة المزيد من الضغط على طاقم الغواصة بسبب الحرارة التي كانوا يعانون منها. بطبيعة الحال إن هدف السفن الأمريكية هو صعود الغواصة إلى السطح وإبعادها عن منطقة العزل المحيطة بكوبا. لم يكن هدفهم الاشتباك معه، لم يكن بإمكانهم تدميره في لحظة إذا أرادوا ذلك. إن هذا الشيء سيؤدي بالطبع إلى الحرب. كان الرئيس كينيدي ضده تماما. كان الهدف فقط مضايقة الغواصة حتى تخرج. بعد أن استمرت هذه المطاردة لمدة 2 ساعات، قررت السفن الأمريكية إسقاط القنابل على الغواصة التي أطلقوا عليها اسم القنابل. لكن القنابل التي أسقطوها على الغواصة كانت قنابل تدريب، قوتها الانفجارية كانت ضعيفة. من المستحيل جدا أن تؤدي غواصة ضخمة كهذه أداء جيدا، وكان هدفها إزعاجهم وإجبارهم على الصعود.
بدأت السفن بإلقاء القنابل على الغواصة، وأسقطت ما يقرب من 5 قنابل. لكن ما لم يعرفه الأمريكان هو أن طاقم الغواصة فقد الاتصال بالقيادة في موسكو لمدة أسبوع كامل، ولم يصلهم شيء، توجيهات أو معلومات. لا أحد يعرف ما إذا كان السبب هو الإهمال من جانب القيادة السوفيتية، أو أن أجهزة الراديو ظهرت بها مشاكل. المهم أن طاقم الغواصة لم يكن يتواصل مع القيادة، قد انقطعوا عن العالم الخارجي لمدة أسبوع كامل. كل ما يعرفونه هو أن الوضع كان متوترا وعلى وشك الحرب. وعندما ألقت السفن الأمريكية عليهم هذه القنابل الضعيفة ظنوا أنها تهاجمهم، وظنوا أن الحرب قد اندلعت بين أمريكا والاتحاد السوفيتي. حتى السفن الأمريكية لم تعد قادرة على التواصل معهم بسبب العمق الذي كانت فيه. فتحت هذه الظروف الصعبة وقطعت الاتصالات. قرر قبطان الغواصة إطلاق التوربيد النووي على السفن الأمريكية وتدميرها. طبعا هذا الشيء يقتل آلاف الجنود الأمريكيين. من شبه المؤكد أن حربا نووية شاملة تبدأ بعد ذلك. إن قبطان الغواصة مصمما على إطلاق التوربيد، إن القبطان لم يستطع اتخاذ هذا القرار بمفرده. من أجل تفعيل إطلاق التوربيد النووي كان عليهم استخدام مفتاح خاص. هذا المفتاح كان مع النقيب. النصف الثاني كان مع ضابط يسمونه المسؤول السياسي، يعني أن الضابط ذو الخلفية السياسية يمكنه تقييم الوضع بشكل أفضل من النقيب. يوجد مسؤول سياسي موجود على متن كل من الغواصات الأربع التي تحمل على متنها توربيد نووي على متن الطائرة. إذا لم يوافق المسؤول السياسي على إطلاق التوربيد لا يستطيع القبطان أن يطلق روحه. إن قبطان الغواصة B-59 تمكن من إقناع المسؤول السياسي بإعطائه نصف المفتاح الذي كان بحوزته، وهو ما ضغط عليه ليوافق. هذا كل شيء لأن القبطان لديه الآن مفتاحين. من المفترض أن يكون قادرا على إطلاق التوربيد وتفجيره على السفن الأمريكية. تبدأ الحرب العالمية الثالثة. إن سبحان الله كيف قررت أقدار ربك أن هذه الغواصة بالذات صدفة البحتة سيصعد عليها الضابط الذي يدعى فاسيلي آركيبوف، والذي كانت رتبته رئيس أركان في البحرية السويدية. رتبته أعلى من قبطان الغواصة، وبما أنه موجود على متن الغواصة فيجب عليه بعد ذلك الموافقة على إطلاق التوربين. وهذا ما حدث. ولم يوافق عركب على الإطلاق، واعترض على قرار الكابتن، ورأى أن التحركات التي تقوم بها السفن الأمريكية مزعجة واستفزازية، لكنها لم تكن عدائية بما يكفي ليفترض أنها في حالة حرب وأنهم يحاولون تدميرها. كان يعلم أن السفن الأمريكية يمكنها تدميرهم في لحظات إذا كان هذا هو هدفهم. رفض فاركيبوف، بما أن موافقته كانت مطلوبة للإطلاق لم يتمكن من فعل أي شيء، ولم يتم إطلاق التوربيد. في النهاية اضطرت الغواصة إلى الظهور على السطح، ولم تحاول البحرية الأمريكية الاقتراب من الغواصة أو الصعود إليها، بل وجهتهم بالابتعاد عن كوبا. فعادت الغواصة وتم تجنب الكارثة التي كان من الممكن أن تؤدي بالفعل إلى حرب عالمية ثالثة. فضل بعد الله لهذا الضابط الذي كان عقله مشغولا قليلا. سبحان الله كيف قصد بالصدفة على متن هذه الغواصة. وعلى وجه الخصوص كان من الممكن أن يكون على متن أي من الغواصات الأربع، لكن الله اختار له أن يكون على متن هذه الغواصة التي كان قائدها مجنونا، لدرجة أنه حاول إطلاق التوربيد النووي دون التأكد من الوضع. أما بحمد الله حل أزمة الغواصات، ما تم حل أزمة الصواريخ الكوبية بعد ذلك مباشرة. في نفس اليوم رد الرئيس كينيدي على الاقتراح باقتراح معدل. أراد أن تسحب أمريكا صواريخها من تركيا ويرفع الحصار عن كوبا ويتعهد بعدم غزوها. في المقابل بدأ الاتحاد السوفيتي بسحب صواريخه ودمرت قواته. الاقتراح المعدل الذي أرسله كينيدي إلى خروشوف وأنه سينفذ كل هذا، لكن سحب الصواريخ من تركيا لن يحدث، سيحدث بعد 6 أشهر. المهم أننا وصلنا إلى نهاية قصتنا. إذا أعجبتك لا تنسى اللايك والاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس. هذه بعض المقاطع الرائعة التي يمكنك مشاهدتها.